حياك الله في البرنامج تدريبي 5 كيلو وانطلق. أنا خالد القنيعة. هذا البودكاست يقدم لك مجلس الصحة الخليجي كأحد مبادرات برنامج لك والحياة، واللي راح يساعدك تتبع نمط حياة صحية. وإن شاء الله خلال 9 أسابيع راح توصل معنا لمسافة 5 كيلو أو 30 دقيقة ركض بطريقة صحية وعلمية. متحمسين تشاركنا شعورك بعد ما نجز 7 أسابيع؟ أكيد هتحس بفرق كبير في اللياقة مقارنة في الأسبوع الأول. شاركنا رأيك في التعليقات راح نقراها كلها. تمرين هذا الأسبوع هو ركض لمسافة أطول لمدة 28 دقيقة، لأنك كفو قدها راح تقدر. يلا نبدأ، وكالعادة قبل جولة الركض نبدأ إحماء 5 دقائق مشي.
كملت 5 دقائق إحماء. الآن أبدأ بهرولة خفيفة وتزيد من سرعتك في كل مرة تحس إنك قادر. مستعد؟ 3 2 1 انطلق.
كيف أول 5 دقايق معك؟ لا توقف، نبيك تستمر.
كملت الآن 10 دقائق. أنت قدها.
كملت 15 دقيقة ركض، وصلت لنص الوقت. حاول تغير من سرعتك، مرة تخففها ومرة تزيدها بحسب قدرتك. هالشي بيساعدك انك ما تتعب. وتذكر دايم المهم المسافة مو سرعة.
ما بقى لك إلا 8 دقائق. كفو عليك، كمل.
ما شاء الله عليك، الحين 5 دقائق مشي راحة، كملت 28 دقيقة ركض. لو تسمعنا لأول مرة لا تنسى تكرر هذا التمرين 2 مرات في الأسبوع. استمر بالمشي إلى نهاية الحلقة. نلتقيك في الجولة القادمة.